ظهري انا مرات اكتر اسرع شويه. يلا يا جماعه يلا اسرع شويه عشان هنتكعبل. انت بتحركوا شويه يا عم، انت مش عارف تصور. خلاص تمام، ورا شويه يا رجاله، ورا شويه عشان ما عشان نقعش. يلا يا جماعه ورا، يلا يا رجاله ورا شويه. اه مش هنبدا كده لحد ما نوصل العربيه. استني يا زينة. يلا يا جماعة يلا يا جماعة نتحرك. اه كده كده يلا عربي شوية، ورا شوية يا رجالة، خطوة ورا يا رجالة. يلا يا عربي ورا شوية، ورا شوية. انا ما صورتش ولا صورة عند الفيلم صح ولا صورت في الاول؟ عايزه تتصوري اسمحي لي بس ممكن صوره بس انا